الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. ما شاء الله. اللهم بارك في صحبك. ما شاء الله. جزاك الله جزاك الله. ما شاء الله. والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات نعرة التكبير نعرة التكبير. ما شاء الله. والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. ما شاء الله. جزاك الله. ما شاء الله. ما شاء الله. أحسن أحسن. ما شاء الله. ذلك الذي يبشر الله عباده ما شاء الله. ذلك الذي يبشر الله عباده ما شاء الله. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. ما شاء الله. ما شاء الله. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن
حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشاء الله يختم على قلبك فإن يشاء الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته. ما شاء الله بارك الله في صوتك ما شاء الله. إنه عليم بذات الصدور أم يقولون افترى على الله كذبا أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشاء الله يختم على قلبك فإن يشاء الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته. ما شاء الله. نعرة التكبير. قراء مصر قراء مصر. ما شاء الله ما شاء الله. إنه عليم بذات الصدور وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ما شاء الله. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما شاء الله. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. ما شاء الله ما شاء الله. جواد جميل بهيج ما شاء الله ما شاء الله. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب
بقدر ما يشاء ما شاء الله ما شاء الله إنه بعباده خبير بصير بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى नारे तकबीर थोड़ा जाग कर बैठे माशाअल्लाह माशाअल्लाह हमारी जात तुम्हारी जात पाकिस्तान मिस्र जिंदाबाद पाकिस्तान मिस्र जिंदाबाद पूरे पाकिस्तान मिस्र जिंदाबाद بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك ما شاء الله ما شاء الله حياك الله ما شاء الله بالصحة والعافية ما شاء الله ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ألم نشرح لك صدرك
ألم نشرح لك صدرك ما شاء الله ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك لا والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله لا ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق